السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على المقابلات بالسفارات الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على المقابلات بالسفارة الأمريكية. التساؤل عن اللغة التي ممكن لهم أن يجتازوا بها هذه المقابلات. طبعا الذين هم طارحون لهذا التساؤل منهم من هو مقدم على الهجرة، ومنهم من هو مقدم على فيز لغير الهجرة، وسوف نوضح لكم جميع النقاط التي لديكم فيها التساؤل. إذن هل ممكن لنا اجتياز المقابلة باللغة العربية أو اللغة الإنجليزية المتعلقة سواء بالهجرة أو لغير الهجرة؟ سنجيب على التساؤل المطروح من طرفكم بالواضح وبصريح العبارة. هناك فئات أو حالات تستوجب من المعنيين بالهجرة إلى أمريكا أن يتلقوا الأسئلة باللغة الإنجليزية، وكذلك يجب الإجابة عليها بالإنجليزية. وسأوضح لكم هذه الفئات من المعنيين بالمقابلات الشخصية. هنا الحالة الأولى المتعلقة بالذين لديهم زواج من الأجانب، سواء كان المعني ذكرا أو كانت المعنية أنثى، فيلزم على المعني بالمقابلة الإجابة بالإنجليزي، لأنه بالطبع سنجد العلاقة الزوجية بين المتزوجين، مثلا زوجة أجنبية أمريكية، الزوج المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة بالطبع هو زوج عربي، والعكس صحيح، ممكن الزوجة هي عربية والزوج الذي سوف يقوم بلم شملها هو زوج أمريكي. إذن هذه العلاقة ستلزم من الذين هم معنيين والمراد لم شملهم طرف أزواجهم بالولايات المتحدة أن يجتازوا المقابلة بالإنجليزية، أي يجب أن يجيبوا على الأسئلة يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية باللغة الإنجليزية، بحكم أن الزوجين، مثلا الزوج الذي هو بالولايات المتحدة هو أمريكي والزوجة هي عربية، والعكس في حالة أن الزوجة أمريكية والزوج الذي هو خارج الولايات المتحدة عربي، فهنا يلزم أن يجتازوا المقابلة. بالطبع تطرح عليهم الأسئلة باللغة الإنجليزية ولازم الإجابة عليها بالإنجليزية. وأكيد جل هذه العلاقات الزوجية تمر باللغة الإنجليزية، وضروري ومؤكد، لأنه في حالة أن المعني والمراد لم شمله من الطرف الأجنبي اختار اللغة العربية، أي أنه مثلا اختار الأسئلة تطرح عليه بالعربية واختار الإجابة عليها بالعربية، فهنا نؤكد سوف تطرح الشكوك لدى ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة، لأنه أغلبية العلاقات مع الأجانب الأمريكيين والعرب اللغة التي يتواصل بها هي اللغة الإنجليزية في كل الأوقات. وفي بعض الحالات ممكن أننا سوف نجد هذا الأمريكي أو هذه الأمريكية الأجانب ممكن أنهم يتواصلوا مع هذا الطرف العربي باللغة الإسبانية، وهذا في بعض الحالات. ونؤكد في حالة أنه اختار المعني أن تتم إجراءاته سواء المقابلة بتلقي الأسئلة بالعربي والإجابة عليها بالعربي، فسوف تعتبر هذه العلاقة
التي تجمع هذا الطرف العربي بالطرف الأجنبي تعتبر يعني علاقة مصلحة فقط لأجل الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق زواج من هذا الأجنبي أو عن طريق خطوبة، لأنه لا يمكن أن نجد العلاقة في هذه الحالة وطيدة أو صادقة إلا في حالة وجود تأكيد بأن المعني بالأمر يجيب بكل أريحية باللغة الإنجليزية أو الإسبانية في بعض الحالات، وهذا واضح ومؤكد. لهذا ننصح كل من لديهم اجتياز مقابلة شمل زواج أو خطوبة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فاعلموا أنه ضروري ومؤكد وملزم عليكم اجتياز المقابلة باللغة التي كنتم تتواصلوا بها مع أزواجكم الأجانب، لأنه في حالة اخترتم اللغة العربية وبالطبع علاقتكم مع هذه الأمريكية مثلا أو هذا الأمريكي تواصلكم دوما باللغة الإنجليزية، فهنا كما أكدنا قبل قليل سوف تطرح الشكوك لدى ضابط الهجرة، وممكن أنكم تقعوا في المحظور. وإن لم تهتموا بهذا الأمر واستهنتم به، فاعلموا بأنه رفض الفيزا لكم هو قريب منكم لا مفر منه، وأغلبية من ترفض لهم الفيزا هو بسبب عدم الاختيار المناسب للغة التي هي لغة التواصل مع الأجانب بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق يعني اللغة الإنجليزية أو الإسبانية. والأغلبية من المتزوجين والمعنيين بالأمر تمر مقابلاتهم بالإنجليزي. إذا أكدنا على شمل الأزواج والخطوبة من الأجانب بالولايات المتحدة، يجب أن تتم مقابلاتكم باللغة التي كنتم تتواصلوا بها سابقا مع أزواجكم أو الخطيب، وكذلك نؤكد لكي تمر مقابلاتكم بخير وسلام بدون مشكل بدون عرقلة، لأنه أغلبية الذين ترفض لهم فيزا لم الشمل من طرف الأجانب بالولايات المتحدة هي عندما يختاروا اللغة العربية، وهذا لا ننصح به، لأنه لا يمكنكم أن تقنعوا ضابط الهجرة، وضابط الهجرة عمله وهو أن يعرف كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالعلاقة التي بينكما ولغة التواصل التي بينكما. إن كانت لغة التواصل بينكما إنجليزي فهنا لازم اجتياز المقابلة بالإنجليزي. في حالة أنه لغة التواصل بينكما بالإسباني فممكن أن تجتازوا يعني المقابلة بالإسباني، ليس بالمشكل. أما في حالة الزوج هو أجنبي ويتكلم يعني بلغة بلده الأم، وأنت مثلا عربي وتتكلم باللغة العربية لغتك الأم، ويوم الموعد والمقابلة سوف تختار اللغة العربية، هنا لا ننصح. لازم اختيار اللغة التي كنتم تتواصلوا بها مع أزواجكم وخطيبكم بالولايات المتحدة، هذا لكي تمر أموركم بخير وسلام بدون مشكل. وبالطبع أغلبية العلاقات مع الأجانب سوف نجدها إما يعني لغة التواصل هي الإنجليزي أو الإسباني، هذا بالطبع أكيد متداول وسارع المفعول بالعلاقات التي تجمع ما بين العرب والأجانب الأمريكيين. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا نؤكد من جديد، سواء كان مقدم لك من طرف زوجة أمريكية أو مقدم لك من طرف زوج أمريكي، أو مثلا خطيب مع خطيبته أو خطيبة مع خطيبها، إذا هنا نؤكد اللغتان اللتان ممكن أن نجتاز بها المقابلة، ممكن اللغة الإنجليزية، ممكن اللغة الإسبانية، هذا في حالة أنكم لديكم يعني زواج أو خطوبة من الأجانب بالولايات المتحدة الأمريكية.
هذا كله بالطبع لكي تمر أموركم بسلام ولكي تجتازوا المقابلة في أحسن الظروف بدون عرقلة، بدون مشكل، وتتحصلوا على الفيزا 100%. وللتأكيد من جديد، أغلبية الذين ترفض لهم فيزا لم شمل من طرف الأجانب، الأزواج أو الخطيب بأمريكا، الأغلبية ترفض لهم التأشيرة بسبب عدم اختيار اللغة التي سبق أنه ذكرناها لكم، وهي اللغة الإنجليزية، كاجتياز المقابلة، كتلقي الأسئلة من ضابط الهجرة بالإنجليزي والإجابة عليها كذلك بالإنجليزي. لأنه في حالة لم تختاروا اللغة المناسبة فممكن أنكم سوف تقعوا في المحظور، وسوف تطرح الشكوك، وسوف ترفض التأشيرة لا محالة. ننتقل إلى نقاط مهمة كذلك تتعلق بالمقابلات التي تخص لم شمل عائلي أو لم شمل أزواج كذلك. هنا نؤكد على لم شمل الأزواج العرب، أي عربي يقوم يعني بلم شمل زوجته العربية، ولم شمل الأبناء، ولم شمل الوالدين، ولم شمل الإخوة. هذه الفئات جميعها تمر يعني المقابلة باللغة التي هي تخص كل معني منكم بالهجرة عن طريق أهله بالولايات المتحدة الأمريكية، أي أنه ممكن أن تختاروا اللغة العربية، ليس بالمشكل. ممكن للتأكيد من جديد اجتياز المقابلة كاختيار باللغة العربية، سواء بالتلقي كطرح الأسئلة بالعربية عليكم من طرف ضابط الهجرة، وممكن كذلك الإجابة عليها باللغة التي هي متداولة لديكم كعرب، أي أنكم تجيبوا بالعربية، ليس هناك من مشكل. إذا كل فئات لم شمل عائلي إلى أمريكا تمر باللغة العربية، وبالطبع هناك جنسيات أخرى غير عربية تقدم لعائلاتها، فهؤلاء ممكن أن يجتازوا المقابلات التي تخصهم على حسب اللغة المتداولة في بلدهم الأم. إذا أكدنا بأن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية الاختيار يظل لكم أنتم كمعنيون بالأمر، وأنتم كمراد لم شملكم إلى الولايات المتحدة من طرف عائلاتكم بأمريكا. ممكن لكم أن تجتازوا المقابلة بالسفارة الأمريكية بسلام كاختيار للغة العربية. وفي حالة أنه البعض منكم يريد أن يجتاز يعني المقابلة باللغة الإنجليزية، فهذا مخول له ويحق له، ليس بالمشكل. وبالطبع وللتأكيد أنتم غير ملزمين باجتياز المقابلة باللغة الإنجليزية، لأنه عائلاتكم التي قدمت لكم بأمريكا أصلا هم عرب ولغتهم هي عربية، ويحق لكم اجتياز المقابلة باللغة العربية. إذن وضحنا لكم الفئات التالية من لم الشمل العائلي التي يحق لهم أن يجتازوا المقابلات باللغة العربية. ونؤكد كذلك بالنسبة للذين هم عرب متزوجون من زوجاتهم كذلك عرب، فممكن للزوجة أن تجتاز المقابلة باللغة العربية، ليس بالمشكل بالطبع، لأن زوجها المهاجر بأمريكا هو عربي. والعكس صحيح في حالة أن الزوجة التي هي مقيمة بأمريكا هي عربية، والزوج الذي هو مقيم خارج الولايات المتحدة هو عربي، هنا نؤكد نفس الشيء، وهم غير ملزمين بأن يجتازوا المقابلة باللغة الإنجليزية، لأنهم بالطبع لغتهم هي لغة واحدة، لغة عربية، وممكن لهم أن يختاروا اللغة التي شاءوا، سواء عربية أو إنجليزية. بعدما أكدنا لكم على اجتياز مقابلة لم الشمل العائلي باللغة العربية ليس بالمشكل، ننتقل بكم إلى فئة أخرى، وهي المتعلقة بالفائزين بالقرى الأمريكية. بالنسبة لهؤلاء يحق لهم أن يجتازوا المقابلات بالسفارة الأمريكية باللغة التي شاءوا، وهم غير ملزمين باجتياز المقابلة
باللغة الإنجليزية. إذا الفائزون بالقرعة هم من قارات مختلفة، سوف نجد فائزين من دول عربية، من إفريقيا، آسيا، أوروبا، أمريكا الشمالية، الجنوبية، إلى غير ذلك. إذا كل فائز بالقرعة الأمريكية يوم المقابلة يختار اللغة التي يتقنها، ليس بالمشكل. بالطبع كل فائز له لغة تتعلق ببلده الأم، فممكن أن يجتاز المقابلة بلغته المتداولة في بلده الأم، ليس بالمشكل. إذا الذين هم فائزون عرب على العموم، فممكن لكم اختيار اللغة العربية، لأنكم لستم ملزمون لكي تجتازوا المقابلة باللغة الإنجليزية. هذا لتصحيح بعض المفاهيم لدى بعض الإخوة الذين لديهم قلق وحيرة فيما يتعلق باجتياز المقابلة. هل نحن ملزمين أن نجتاز المقابلة باللغة العربية أو الإنجليزية؟ هنا نؤكد بالنسبة للإخوة العرب، أنتم ومؤكد أن تختاروا اللغة التي شئتم. إذا اللغة العربية هي لغة بلدكم الأم، فإن شاء الله ممكن أنكم تجتازوا المقابلة كتلقي الأسئلة باللغة العربية والإجابة عليها باللغة العربية، وليس هناك من مشكل. إذا كل من يعنيهم الأمر بالقرعة العشوائية الأمريكية ولديهم مقابلات عما قريب، لا تقلقوا، ممكن لكم اختيار اللغة التي شئتم، وبالطبع الأغلبية منكم سوف يختار اللغة العربية. نؤكد هذا هو الاختيار المناسب للذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية، لكي تحصلوا على الفيزا بسلام بدون مشكل وبدون عرقلة. وفي حالة أنكم البعض منكم يتقن اللغة الإنجليزية، فيحق لكم أن تجتازوا المقابلة باللغة الإنجليزية رغم أنكم غير ملزمون باختيارها. وننصح كل من يعنيهم الأمر، ونؤكد على الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية ولديهم مقابلات عما قريب، أن تختاروا اجتياز المقابلة بالعربية، وهذا يحق لكم، وهذا مخول لكم من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل بكم إلى فيز لغير الهجرة التي تقدم خارج الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع فيز لغير الهجرة سبق أنني وضحت نقاط عنها عبر برامج في القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها. هناك فيزا سياحة، زيارة، دراسة، علاج، إلى غير ذلك من فئات فيز لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا بالنسبة لهذه الفئات من فيزا لغير الهجرة، يوم الموعد والمقابلة ممكن أنكم تجتازوا مقابلاتها بالسفارة الأمريكية باللغة التي شئتم، سواء عربية أو إنجليزية. الاختيار يظل لكم يوم المقابلة. وبالطبع هنا نؤكد، سواء كانت هذه التأشيرة فيزا سياحة، زيارة، دراسة، علاج، إلى غير ذلك، كل فئات هذه الفيز بالطبع اللغة هي اختيارية لاجتياز المقابلة. ولكل من يعنيهم الأمر بالمقابلة ممكن لكم أن تستقبلوا الأسئلة باللغة العربية، وكذلك ممكن لكم الإجابة عليها بالعربية، ليس هناك من مشكل. وننصح كل من يعنيهم الأمر يوم المقابلة والذين هم قدموا على فيزا لغير الهجرة أن تختاروا اللغة العربية. والأسئلة هي في المتناول، ليس بالمشكل، سين جيم، وإن شاء الله أموركم تمام، ليس بالإشكال. وفي حالة أنه تتقنون اللغة الإنجليزية، أي البعض منكم يتقن اللغة الإنجليزية وطلب بالطبع أن يجتاز مقابلته بالإنجليزية، فممكن أن تتلقوا الأسئلة بالإنجليزية وتجيبوا عليها بالإنجليزية. هذا بالطبع للذين هم يتقنون اللغة الإنجليزية، فهذا يظل لكم، والاختيار المناسب يظل لكم. وأغلبية الذين هم مقدمون على فيزا لغير الهجرة يجتازون مقابلاتهم باللغة العربية، أو
مثلا الذين هم من جنسيات أخرى يختار اللغة التي هي لغة بلده، ليس بالمشكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. للخلاصة، وضحنا لكم النقاط المهمة التي تتعلق باللغة التي ممكن أن تجتازوا بها يعني المقابلات بالسفارات الأمريكية، وبالطبع وضحنا لكم وأكدنا على فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة. إذن إجراءات المقابلات بالسفارات الأمريكية هي واضحة، وبالنسبة للأسئلة ممكن أن تتلقوها على حسب الفئة، وكذلك على حسب النوع الذي أنتم مقدمون عليه من فئات فيز للهجرة أو لغير الهجرة. وبالطبع نحن وضحنا لكم وأكدنا لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم بدون أنكم تقعوا في المحظور. وإن شاء الله إن اشتغلتم على كل ما سردناه عليكم في البرنامج، إن شاء الله أموركم تمام، وإن شاء الله ممكن أن تتحصلوا على الفيزا بسلام وبنجاح 100% بدون مشكل. وفي حالة أنكم لم تشتغلوا على النقاط التي وضحناها لكم، وبالطبع اخترتم اختيار غير مناسب للغة التي سوف تجتاز بها المقابلات بالسفارة الأمريكية، فممكن الوقوع في المحظور، وممكن أنه تتسببوا لأنفسكم برفض التأشيرة لكم. إذن أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلي لايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل إخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.